السلام عليكم ورحمة الله. رمضان على الأبواب، الله يدخلو علينا بالصحة والسلامة وبكل ما كتمناو إن شاء الله. اليوم غادي نديرو لسان الطير. عندنا هنايا نص كيلو ديال ال force، غادي نديرو معاه خمارة وحدة كيف ما كتشوفوا، معلقة صغيرة ديال الملح، معلقة صغيرة ديال السديدة، واحد فانيلا، سكر فاني، صفر بيضة، لا غادي نديرو زنجلان محمر هو الاول. نخلطوا العناصر كلها مزيان، غنزيدو صفر بيضة و3 معالق ديال الزبدة، معاهم معلقه ديال الزيت ونص كاس ديال الماء زهر. نخلطوا العناصر كلها. كنخلطوا غير بالاصابع ديالنا. غادي نزيدوا الماء باش نعجنوا العجينة ديالنا. نضيفوا الماء بشوية بشوية حتى تجمع لينا العجين. من الاحسن نديروا واحد القضية، غادي نجمعوا العجينة ديالنا، ما غاديش ندلكوها باش تسهل علينا القضية، غادي غير نجمعوها. نجمعوها مزيان وغادي نغطيوها ونخليوها ترتاح واحد شوية. من بعد عاد نعاودو ندلكوها باش نخدموها. هنا من بعد ما خليناها ترتاح، كنا déjà كنا مغطينها، غادي ناخذوها غادي ندلكوها مزيان، يعني نعطيوها الدلك مزيان باش ما تقطعش لينا من بعد وتجينا رطبه. من بعد ما دلكتها مزيان غادي ندهنها بشوية ديال الزيت وغادي نغطيها ونخليها ترتاح شوية. من بعد ما ارتاحت غادي ندهن يدي بشوية ديال الزيت وندير واحد الكويرات اللي هما صغار. ناخذ مايزينا نديرها في شوية ديال، نديرها في البلاطو ديالنا باش ما يلصقوش ليا هذوك الكويرات. الايد ديالي كندهنها غير بشوية ديال الزيت ماشي بزاف، وكنصايب الكويرات ديالي. من بعد غادي نمسح البلاصة ديال العمل ديالي باش ما يكون فيها حتى شي حاجة. كنت خدمت بالزيت، خدمت بشحال من حاجة. مسحوها مزيان، نشفوها. من بعد كناخذوا مايزينا غادي نطلقوا بها شوية العجينة. مايزينا ما كتلصقش، يعني غنطلق بها العجينة غير شوية وغندير وحده على وحده، ماشي مشكل، ما تخافوش منها، ما غاديش تلصق. ومن بعد عاد غادي نعاود نطلقها عاوتاني بالزيت. العجين ديالي كامل. غادي نعاود ناخذو باش غادي نعاود نطلقو بالزيت، ونكون déjà سخنت المقله ديالي. هانتوما كيف كتشوفوا رطب العجينة رطبه كتمشي معاك. واخا هذاك الزنجلان يعني تحاولوا غير بشوية باش ما تقطعش لينا العجينة. من بعد كنديرها في المقله، المقله ديالي تكون سخونة، ما نخليهاش تحمر، غير تنشف كيف ما كتشوفوا، غير ناشفة صافي، وكنحيدها. نفس العملية كنعاودها مع الاخرين اللي كيبقاو عندي. كيف شفتوا ما كتلصق ما والو، وكتجينا ساهله، كنتحكموا فيها في يدينا هكذا حتى كنكملوهم كاملين كيف ما كتشوفوا. من بعد كناخذ هذوك الورقات اللي صيبت، كنكون déjà غطيتهم، ما نخليهمش باردين باش ما ينشفوش ليا، كنروليهم بحال هكذا. كنروليهم وكندهن الجانب ديالو باش يلصق بشوية ديال الماء والدقيق باش كيلصق ليا هذاك العجين، وكيجيونا الوردات لاصقين. نفس العملية كنكررها فيهم كاملين. كندهن مزيان بالدقيق باش يجونا لاصقين. كيف ما شفتوا من بعد السيجار كنقطعوهم، كنحيدو الطرف الاول، من بعد كنقطعوه على جنب بحال هكذا كيف ما كتشوفوا، كيجيو على شكل سينات، كل واحد باش كيسميهم كيف ما كتشوفوا. شي وحدين كنلقاوهم شوية محلولين من الجناب، كنزيدو عليهم شوية ديال الدقيق باش يلصق، باش ما يجوناش محلولين. كنسخن الزيت ديالي، كنحط حدايا العسل والصفايه فين غادي ندير الوريدات ديالي. من بعد كنقليهم، كنحرك مزيان، كنطفيهم في العسل. من بعد كنحرك اللي طابت كنحيدها، كندير عليهم زنجلان من بعد ما تعسلوا. هادو دوك الطريفات اللي بقاو ليا قليتهم، ما نضيعوهمش. هو كيف كتشوفوا التبصيل ديال الوريدات. بالصحة والراحة. ولا كنتو اول مرة شفتوا الفيديو ما تنساوش تابوناو، وبصحتكم وراحتكم.